عندك الياس هذه الشجرة. ايوه. طيب 20 صغيرة هذه. صغيرة. نعم. أنت بنفسك ودي هذا ريال حلوة. محسوبة هذا بجد يعني. هذا النقطة ما خلاص قاعد معك. اصرفها. طيب. يا وجه صنع. اجلس حمد، اجلس مالك، اجلس.
اجل حمو ضيف ثاني مو انت.
اشحني حطي في الشاحن. حطي في الشاحن عشان يطفى.
الشرطة تلاحقني. هل رأيت أحدا هنا؟ لا، لم يكن أحد هنا طوال اليوم. مع ذلك أنا وأراني. ماذا؟ ما الذي يفعله راني هنا؟ لا أعرف، لكنني أشعر الآن بأن هناك زلزال طويلا. في جواب. يلا كلمي كلمة بابا هيا. يلا يلا كلمة بابا. يلا هيك يلا.
سنصبح مشهورين. أنا مشهور أصلا في مجالات أخرى في الحياة. سجلت الثالثة في مملكة الحق. جي، هذا نجاح كمان. إننا نجاح إلى نحن معا. لا يصدق. لكن الفوز بهذا العراق قد يجعلنا مشهورين للغاية. اسمع، أنا كان واحد من صديقي الفني يوميا للحفاظ على مكانتي. إذا لا تذهب بشكل ركز ما أهتم يوما بأي شيء مع هذه اللغة.